تاكل بيدك اليسرى، الشيطان ياكل وياك. لا تسبح دنيا المغرب، ما يصلح. انزع جواريبك ونام، ما يصير تنام بيهن، لا تنعمي. لا تقرض هسه دنيا المغرب، هسه يلا صار نظيف. ها بابا، اليوم اخذت 10. عافية عافية بوليدي، هيك اريدك دائما. بابا، اليوم هم اخذت 10. عافية بوليدي، رافع راسي، اريدك هيجي دائما عشرات، واريدك الاول بالصف. بابا، اليوم اخذت 5. ليش؟ شو قمت تخربط؟ شنو 5؟ بابا، مو ما لقيت بالسترة بس 5000. شلون؟ راح اعلمك شغله شغله. يلا اي. اول مرة تشغل السيارة تفتح switch. فتحنا switch، يلا. ثاني شيء ترجع لي ورا. يلا، رجعت لي ورا. ايش فيك؟ سيف، محتاج شيء؟ راح اطفي القلوب. لا عمو، ما محتاج شيء، بس عندي قاعدة الصبح اروح للمدرسة وتقعدني. okay، هاي ماشي، بس عود ذكرني. شلون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. فيني اعزبك؟ شلون؟ فيني اعزبك؟ يصير انا عدوى؟ ما في شيء. لا، فيني اعزبك الحلاقة. بغيابي كان تعذبت. بغيابك اني مسحت وكنست وعزلت، وانت حتى اكل ما جبت، يعني شنو؟ بس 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 بس. لك. سمير سمكرة، ارجع خطوة لورا. قوم عالشغل. هاي أول مرة بعمري اشوف انسان كل يوم تعبان ومفلس هالكون. اعوف لك البيت وهج منا. انا وردي بس وردنا. انت ورد بس ورد مفلس، وما عندنا حتى نلبس. لا، لهنا وكافي يمه. مش ولي. وين وين وين؟ تعال تعال، وين رايح؟ هاي يمه، اريد افوت اسبح. دير بالك تخلص المي الحار، ترى احنا هم بشر نريد نسبح. لك عثمان، نمت خو ما نمت؟ اجيب لك بطانية مخدر. يمه، ايش بيش خيرك كاسر المي الحار والبارد؟ ترى يراد له سنة كاملة بين ما كاسر بيناتن. والله شو، تعال انا اسبحك. جبور، اقول لك هاي تك تك عطلانه، شو اسوي لها؟ يمي، افسخها تفسخ. يلا جبور، تعال شوف لي فدوى لقلبك. السيارة هي هاي ياتي، بس دا اشوف لصاحبي، مو هذا قلت لك عليه يعرف بالسيارات. دا اشوف شوية افحص لي اياها، اشوف مالتها الداخل نظيفة، لا مو تدري يعني جديدة ماخذها. ما شنو هاي؟ انا يمك وتخابر صديقك، مو اقول لك انا افتهم بالسيارات. يلا اذا تعرف تعال شوف لي اياها. اخويا، خيرك ايش بيك؟ لك جبر، راسي ويوجعني، موتني من البارحة واليوم. اخويا، ماكو شيء، هذا الضغط. اقول لك ما تريد رنين سونار؟ صدق كذب؟ اي والله، لا رنين يحتاج. كل شيء حاط نفسك يا اخي، والله ما اعرف هسه بكل شيء يعني تعرف وانت كل شيء ما تعرف. ها هي. عندي مشروع ببالي مال ملابس، شو تقول افتح محل؟ لا. يا معود، مشروع جاي في زبالة اصلا، ما يفيدك، دعوفه. زين، خلينا نطلع سفره نتونس، ترى والله ملل. تو جو مال سفر، دا تشوف الدنيا باردة، دقعد واسكت. خلينا نكمل دراسة. روح شوف الخريجين شهايدهم معلقه، والله بطران انت. خلينا نقعد بالبيت احسن لنا. اقول لك يا مال بيت، هي غير طاقة رواحتنا من البيت. زين، نروح للقهوة. جو بارد، مو مال قهوة. هسه شو اسوي؟ اطير؟ عود اقول له طير، ها فوق ما نصحاني. ما شاء الله، باع هذا التخم ايش قد حلو. هاي الزولية همينة بينة غالية. اقول لك يمه، ابوك ايش يشتغل؟ ابوي طالع تقاعد. ها خالة، تقاعد وهيجي، لا شبي رجلك هات الفقر ما يطلع تقاعد.